السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة من غرز الشتاء السنة دي جديدة. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو فضلا ليس أمر تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 2، وفي النهاية بعد ما بضاعف رقم 2 أكتر من مرة بزود 5 سلاسل. هنشغلها بلونين. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نشغل ايه بغرزتنا؟ تقدري تشغلي بيها بطانية بيبي أو مفرش سرير، وتقدري تدخليها في الملابس كمان. نشغل منها كوفية أو نشغل منها شال مستطيل، أو كمان نعمل منها بلوفر أو كارديجان وطاقية، وكمان ممكن نعمل منها شنطة. الغرزة سهلة وبسيطة وممكن ندخلها في أي شغل احنا حابينه. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي أسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة سلاسل مضاعفات رقم 2. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 1 2 1 2، وهكذا لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا حباه، وأزود 5 سلاسل. طيب هي القانون بيقول ان احنا بنعمل مضاعفات رقم 2 وبنزود سلسلة واحدة بس في النهاية، وبعد كده برتفع سلاسل الارتفاع. فانا اختصرت لكم، بدل ما نقول 2 زائد 1 بعد كده نرتفع سلاسل الارتفاع، لا خليناها على طول مضاعفات رقم 2 وبعد كده بزود ال5. تمام يا بنات؟ بكمل 1 2 1 2 1 2 لغاية ما بوصل لمساحة كافية نشتغل عليها. كده بالنسبة لك تمام. فهشتغل 1 2 3 4 5. هبتدي اشتغل عمود بلفة، هسيب 1 2 3 4 5 6، وفي السلسلة رقم 7 هبتدي ادخل اشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغل عمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى او حلقتين. سيبنا 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. طيب الستة عفوا. كده سيبنا 1 2 3 4 5 6. الست سلسلة دول عبارة عن ايه يا بنات؟ سلسلة مسافة وثلاث سلاسل بعتبرهم عمود، وسلسلة اللي تحت الثلاث سلاسل هي المكان اللي اشتغلت فيه العمود الأول، والسلسلة اللي هي بتكون تحت السلسلة زي ما احنا شايفين كده. كونا عمود سلسلة عمود. ارجع اخد سلسلة، الف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده، ادخل في الحلقة الخلفية، اشد الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. سلسلة، هلف الخيط على الابرة، هسيب فراغ تحت السلسلة واروح للفراغ اللي بعده، بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات على الابرة، بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، بتبقوا 2 بنلف الخيط ونخرج منه. والسطر كله عندي بشتغل سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، والسلسلة اللي باخدها من فوق بسيب تحتها فراغ من تحت. بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين عملت عمود سلسلة، وهروح لآخر فراغ، سبت سلسلة تحت سلسلة، والآخر فراغ بشغل عمود بلفة واحد. هرتفع 1 2 3 سلسلة بنفس اللون، والف شغلي الناحية التانية. فوق العمود خلاص اشتغلت عمود بلفة، هرف الخيط على الإبرة، وفوق السلسلة هبتدي اشتغل غرزة بف مكونة من 4 لفات. كده انا معايا على الإبرة حلقة، ولفيت بقى حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، واسحب لفوق كده 1. تاني مرة بلف الخيط وبنزل تحت السلسلة، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق، 2 3، بكرر 4. زي ما احنا شايفين بقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات مرة واحدة. هقفل فوق بسلسلة، وهاخد سلسلة مسافة، هلف الخيط على الإبرة، هسيب العمود بلفة تحت السلسلة، وهروح فوق السلسلة اللي هي في الفراغ تحت عندي هنا، وابتدي اشتغل غرزة بف مكونة من 4 لفات. 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي على الإبرة، وهقفلها بسلسلة، وهاخد سلسلة بعدها مسافة، وبكرر بسيب العمود واروح اشتغل فوق السلسلة غرزة بف، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين دي اخر غرزة بف اشتغلتها، واخدت سلسلة، هلف الخيط على الإبرة. ما ننساش طبعا الفراغ الأخير، باجي هنا بشتغل 1 2 3 4، وألف الخيط وأخرج من كل الحلقات وآخد سلسلة،
واروح اشتغل فين يا بنات؟ هلف الخيط على الابرة واروح اشتغل في اخر سلسلة موجودة عندي او في نفس الفراغ هو عمود بلفة واحد، الف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين بخليهم معايا على الابرة وابتدي الف الخيط بالشكل ده عقدة بداية، واسحب اللون الجديد من الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. هسيب اللون الابيض هنا لاني بنروح رايح جاي سطرين بنفس اللون، 1 2 3 4 5، وهلف شغل الناحية التانية. هبتدي الف الخيط على الابرة، طبعا غرزة الباف ما بشتغلش فوقيها، هروح للسلسلة واروح اشتغل عمود، وبكده بكون كونت فراغ تاني زي ما احنا كونا فراغ تحت مربع، واخد سلسلة وعمود، سلسلة، بسيب الباف واشتغل فوق السلسلة عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وهكذا. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بلف الخيط على الابرة بعد ما اخدت سلسلة، وهروح هنا في المكان ده في تالت سلسلة ارتفاع او في الفراغ ده على طول باشغل غرزة عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين. هرتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، ابتدي الف الخيط على الابرة وبكرر السطر اللي قبل اللي فات، اشتغل فوق كل سلسلة غرزة باف 1 2 3 4 لفات على الابرة، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي واقفلها بسلسلة واخد سلسلة بعدها مسافة، هلف الخيط على الابرة بسيب العمود واروح للسلسلة اللي بعدها واشتغل باف، وهكذا بكرر باف سلسلة باف سلسلة باف سلسلة، وغرزة الباف مكونة من 4 لفات. بكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر، هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما خلصت اخر غرزة باف ما باخدش بعدها سلسلة، الغرزة الاخيرة ما باخدش بعدها سلسلة، هروح لتالت سلسلة ارتفاع وابتدي اشتغل عمود بلفة، هلف خيط واخرج من حلقتين، هسيب اللون الازرق وابتدي تاني اسحب اللون الابيض من الحلقتين الموجودين عندي اللي هما في اخر عمود عندي في اخر السطر. هبتدي تاني اكرر السطر رقم 1، برتفع 1 2 3 4 5 والف شغل الناحية التانية، بسيب طبعا احنا اشتغلنا فوق العمود، وهسيب غرزة الباف تحت السلسلة، وهروح بقى فوق السلسلة اللي بعد غرزة الباف الاولى وابتدي اشتغل عمود بلفة 1 واخد سلسلة، اسيب الباف واشتغل عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وفي بداية السطر الجديد برتفع 3 سلاسل واشتغل باف فوق كل فراغ فيه سلسلة، وبعدها باخد سلسلة مسافة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. زي ما احنا شايفين غرزتنا قد ايه جميلة ومميزة، وبالرغم من كده ان هي سهلة وبسيطة جدا، فكرة جديدة لكن مميزة. اتمنى يا رب تنول اعجابكم، تقدروا تشتغلوها بلون او بلونين او بمجموعة الوان زي ما انتوا حابين. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.